ناطر فرجيك، قوم. نوران. وش براسك؟ الله ستر. Day 2 تصوير. امبارح كنا عند كارين وازن. Hi, I'm Karen. صورنا فيديو بعقد، ما رح لكم عنه لانه لازم تروحوا تحضروه على ال shorts او تحضروه على انستغرام. وانت بتكلمني. اليوم تصوير ما رح لكم مع مين، هلا بتشوفوا انتو. يا جماعة كل يوم عم نصور كمان نلحق نطلع قبل رمضان. صرنا بنصه. مال رح تقتلني اذا وعدت بحط لها نهار تصوير هالجمعة، بس انه شو هيدا شو هيدا، ما تأخرنا يعني انه كثير منيح. زقفونا 9 على 10. لا sorry بس نحن ديفايات. اليوم تصوير مع رغدة، okay؟ وعم نعمل حريم السلطان، so اذا ما حضرتوه روحوا احضروه، حاطط لكم ال link تحت. يعني ما كنت لاقي هاد للسلطان سليمان، فعملت وحده DIY بالبيت. هلا سامعني انا بلا ميكرو. مش مبين شيف؟ شيف؟ لا والله. انا مهم ما عملت شيء هن عملوا. هلا هلا بس. انتوا هون من زمان؟ لا هلا هلا وصلنا ال crew. ايه. Okay. I was like, where are you? انا رحت اجيب coffee حسيت Hi، كيفكم؟ صباح الخير. New gear, new me, who's me? هو وضع غيرت شوي بالسكريبت، فوت لا بس هيك جملتين ثلاثة. احنا not one take، اكثر من take. إيه، ونحكي. وهي مان هون حتقول لها مثلا وانت حتعدي وراي سلطان. هلا بعد اول مشهد عم بحكي اول شوي بدها فانوس وراك. انا هيدا زعجني الابيض، بس قصدي ال medium وال close enough. هلا هن عم بحضروا بس انا مش قارية السكريبت. الحمد لله الحمد لله، نعمة ما بتستاهل. بستحلي شي مرة تكون مال قاري السكريبت قبل ما نبلش، هيدي منى عيني. إذا بتقولوا شو ميلاد عباله بيتمنى هيك، اعطينا سكريبت لمال بس please. نكسر حياتنا. شو هاي؟ هلا انا عم بقول لهم كسر. عتقني عتقني. عطاني حريتي وعتقني. So هون انتو شو قصتك؟ اصلا مال بعد ما قريتها بصير فينا. Wow. شو رايكم؟ صراحة. هيدي home made، هيدا كيس كرتون. رح يطلع بال frame او يطلع من ال frame؟ لا تست علي نوران، هيك في كثير ايكو بالهيدا، منيح انه يطلع، عرفت؟ ما هو بس انه exaggerating. ها شفتوا لي ال look؟ عندكم هون ال crew عم بيضوي وهون ال crew عم بيلبس. شو قولكم، بلبس العباية او هيك؟ خليني اقيس لكم وبنشوف. هلا مال خايف علينا، هلا مال خايف اوسع لها اياها. الله احسن هيك. لا. هيدا او هيدا، هيدا او هيدا. لا هيدا شو أحلى. رغدة؟ هذا احلى صراحة. حط هاد فوق هاد. الابيض. انا بعرف البنت بتلبس من الشب مش العكس صراحة. الشب يلبس من البنت غريب شوي وبرق، يعني مش انه شيء ساده مثلا. قررنا هيك، شكرا. انا السنة غير، upgrade. في budget. ديلا. في budget؟ هو في budget او لا؟ صراحة في كثير budget، كله مني. مش علينا بس. نكلنا تصوير على 9، المفروض تجوا مروقين خيي. منغديكم لقمة لبنة على الماشي لل crew، ماشي الحال. اذا من عند لبنة من عند الجوهرة. الواحد ياكله ببيته وتعا. أول مرة تكوني سلطانة. انا دايما سلطانة، شو قصدك يعني؟ انا دايما سلطانة، ويعني بيفرشوا لي السجاد الاحمر. اوف اوف. شو لكن؟ انا عم بتدرب، عم بشوف مقاطع تيك توك عشان اعرف اقتبس الدور. بس صارت load. ليك الباباراتزي. يما. يلا guys، stop camera، يلا. هلا فايتين سوا هيك حتكونوا، okay؟ We went to a self-defense class today. So ما كنت بعرف رح ارتاح نفسيا هالقد بس اضرب شاب، انت جاي هيك مبسوطين مخلصين ال self defense، okay؟ انا عم بضرب شاب. قلت لك بتفش الخلق. قلت لك بتفش الخلق. خير، مين في عين قتلة على الصبح؟ قلت لك بتفش الخلق. خير، مين في عين قتلة؟ طلبتي وراي يا سلطانة؟ مولاتي قال بدك تشوفيني. شو أحسن، بلش مال ولا بلش medium عم تعمل لها هيك؟ طلبتي وراي يا سلطانة. Okay هيك منيح. من كل عقلك السلطان رح ينغرم فيكي؟ من كل عقلك السلطان رح ينغرم فيكي؟ عم بيتسلى فيكي وبعدها رح يرميكي. Okay. Okay؟ So انت عم يتسلى فيكي وبعدها رح يرميكي. بس شوية تنغيم أكثر. عم يتسلى فيكي وبعدها رح يرميكي. مولاي السلطان أعطاني حريتي وعتقني. مولاي السلطان أعطاني حريتي وعتقني. اليوم الصبح هي ايه. اليوم الصبح مولاي السلطان عطاني حريتي وعتقني. اليوم الصبح مولاي السلطان أعطاني حريتي وعتقني. هي العتقني اعطيها مثل اذا بوف يعني. خدها in your face. يلا. يلا توني. Rolling انا. اكشن. شو قصدك انت؟ شو براسك؟ شو قصدك انت؟ شو هيك؟ شو براسك؟ وناجي. شو بك انت؟ بك شو براسك؟ شو مبسوطة بعالم حزنة. انتوا مخيفين وشكم. علينا التيت. وناجي. توني ideally طلعها هيك. شوف توني، اذا وقفت ايدها بال frame تبعك من هون. لا. هي زادة. ما وقفت. بس انا بفضل شوفهم اثنيناتهم هون شوي medium، وسع اكثر، فرجيني الاثنين. بتقدر ناخذها لحالها بس. Okay، عيدوا بعنف. بس بدك ايد؟ لا، انا ما هيك تخيلتها. هاي جد؟ Okay، هيدا الشيء مستحيل يكون مزبوط. Okay، again. بس انا مبين اني رايحة هيك، صح؟ انا هيك يعني. Exactly. هذا الحكي مستحيل يكون مزبوط. I love it. أنا ماني جارية قدامك لتضربيني. انا هلا مرة حرة، ما عاد فيكي تضربيني. انت بتشيلي ايدك. انا ذهب وانت فراطه. انا ذهب وانت فراطه. انا وجي وانت بطاطا. انا وجي وانت بطاطا. انا كاش وانت ببلاش. انا كاش وانت ببلاش. برافو، I love it. لا، بدهم بعد شي 10 مرات. بس على فكرة ما تنسوا انه بعد في ثلاث مشاهد في انقاع من هون لنص ليل، فما كثير تستهتروا. تهجم علينا. قوم نفرجيك، قوم هيك قوم، يعني عرفت بجسمي ما تعمل ترارارا لانه في يكون عم بيضحك او في يكون فينا نكسر، انت تعملي Surprise. شو عم بصير هلا ميلاد؟ اسمه جلالة الملك جاية. جلالة السلطان سليمان المعظم. قرر جوني ناخذ ال shot من فوق لنعطي قديش عظيم الحرملك. نحن هون ما في budget تنجيب له شي شغله، شي لومه، شي شغله. على شو كان لازم تصورها هاي؟ شي T-Rex، هيدي لوما. لوما، ايه ايه. فعملنا حطيناه على كرسي بتبرم، ان شاء الله ما يفكح رقبته. الله ستر. يلا سجل لي صوتي، silence، بس صوتي. بدنا نروق، بدنا نهدى شوي. بدنا نروق، بدنا نهدى شوي. جلالة الملك سليمان المعظم. مش انه مفرقع. بتصفوا انتم حد بعض لانه كل ما يفوت السلطان هن بيوقفوا هيك. Okay. Okay، بصيروا يبصوا له ايده اول ما يوصل. خليها تلبس لك، معلش. كيفين على الموضوع شباب؟ لا بلا تبس. مولاي، من امتى الجواري صاروا، نسيت شو الجملة. من امتين بتتدخلي بحياتي العاطفية يا دوران؟ ومن ايمتى بتتدخلي بحياتي العاطفية يا دوران؟ انا مرتك مولاي. دوران! انت ركزي كيف بدك تجيبي لي صبيان. هيام؟ دوران! انت ركزي كيف بدك تجيبي لي صبيان. هيام، حقيني على جناحي. لازم لازم خليها هيك. بس هن اللي انا بضحكوا. ليكي Friends فيه كثير physical comedy. You guys are too much! Not natural لإلك، بس انه fix it كمان تنحفظها. لف الدنيا ونزورها، لف الدنيا وندورها. Salmon skin roll. متنا من وجع ظهرنا. هون صرنا بنصه تقريبا. شوف هذا الممثل تكون مجوز المخرج، المدير على ال set. يلا. رحت لكم كثير، وهذا عصير بالمناسبة السعيدة. So you know what, we can play it really nice. هيدا عصير بالمناسبة السعيدة. برافو يا دوران على الروح الرياضية. شو بصور؟ شو عم نقول؟ يلا ما تشرب. هيك ضوء عم يلمني. حطها لك سمة في العصير، مراتك حطها لك سمة في العصير. مين بيعملها هالترند، تعرفها؟ مراتك حطها لك سمة في العصير. احنا عاوزين نقعد مع بعض. مولاي. روح شوي انطري لها مولاي يشرب، يلا. مولاي لا تشرب. لا تشرب ولا ما تشرب؟ ما تشرب وانطري لها مولاي، انطري لتطلع. بيني ايده لمولاي. انت عم تتطلع فيي. طلعي على العصير. ها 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 مولاي. مولاي ما تشرب. يا عم انطري شوي. لا ما بلع. Perfect. هلا عم يتمرنوا الشباب على الوقعة كرمال ما نوقع رغده كذا مرة. ايدك اعلى شوي بقى. حلوة، ايدك اعلى بس شوي. Action. Perfect، يلا. مولاي نسينا نغير الكباية. سريعة. كيف بدنا نقوم؟ ثانية. بنساعدكم روقوا شوي. رغدة يعني نار نار نار. عن جد. يعني كل shot مرة واحدة، مرتين max. Max. شكرا شكرا. صراحة الصبايا ابدعوا. I can't wait. دوران. زوران ماتت بالاخر، بس مش مشكلة يعني. كلهم ماتوا ومات المشاهدين والمخرج. That's a wrap.